السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جولتنا النهاردة في شارع فرنسا في المنشية. ده النصب التذكاري للجندي المجهول. طبعا احنا لو عايزين بقى ننزل المنشية بنكون راكبين اي مشروع سواء من على البحر او من اي مكان تاني، فبننزل قدام ميدان الجندي المجهول. المنشية بتعتبر اكبر سوق تجاري عشان هي طبعا بتكون مركز المدينة، فيها كل المحلات من ملابس وأحذية، كمان في مطاعم، محلات عصاير. وكمان في المنشية هنلاقي طبعا شارع فرنسا معروف جدا اللي فيه زنقة الستات. كمان هنلاقي في المنشية في محلات كتير بتبيع بالجملة. كمان بقى العرايس اللي بتجهز بتنزل هنا المنشية، بتجيب بقى كل حاجة من بطاطين ملايات، فطبعا المحلات هنا بتبقى أرخص من المحلات اللي بره. ورانا كده هنلاقي بقى الجندي المجهول أو ميدان الجندي المجهول، وهنلاقي البحر. قدامنا كده على طول هنلاقي جنينة أحمد عرابي وشارع أحمد عرابي. كمان هنلاقي مكتبة كمال سعد معروفة جدا في اسكندرية، دي لصناعة الورق، وكمان بتبيع الكتب الخارجية والأدوات المدرسية وكل اللي احنا بنحتاجه من مستلزمات الدراسة. هنلاقي كمان في المنشية محل اسمه زنانة، ده بيبيع ألعاب للأطفال، محل كبير جدا ومعروف في المنشية. هنلاقي كمان محلات لمستلزمات التريكو والخياطة. على يمين الصورة هنلاقي جنينة أحمد عرابي وشارع أحمد عرابي، وكمان قدامنا هنلاقي شارع فرنسا. واحنا ماشيين كده هنلاقي كمان عماير أثرية، وهنلاقي كمان فنادق كتير جدا هنا في المنشية. احنا بقى دخلنا على الصيف والمصايف والبحر، هنلاقي طبعا محلات كتير بتبيع بقى نظارات شمس، وبتبيع مايوهات وكمان برانيت وكابات. احنا كده في شارع فرنسا، هنلاقي طبعا اول شارع فرنسا هنلاقي محلات ملابس كتير زي ما احنا كده شايفين، وبعدين هنلاقي محلات الصاغة او محلات الذهب، وكمان بيسموه شارع الصاغة. عايزين بقى نشتري ذهب او نبيع ذهب او نشتري سبائك ذهبية، بننزل هنا في شارع فرنسا في محلات الصاغة. كمان هنلاقي في شارع فرنسا محلات كتير للأقمشة والستاير، وكمان هنلاقي محل اسمه زلط معروف جدا، ده بيبيع ملايات وكمان كوفرتات وبطاطين. كمان هنلاقي محلات ملابس للأطفال وملابس للكبار، حريمي ورجالي. عشان كده أي عروسة بتجهز لازم تيجي المنشية، بتجيب بقى كل حاجتها من هنا. واللي عايز يفصل فساتين سهرة بينزل يجيب القماش من هنا، في قماش سهرة جميل جدا. كمان هنلاقي خامة القماش حلوة جدا لتفصيل العبايات. واحنا ماشيين كده على شمال الصورة هنلاقي زنقة الستات. زمان كان أغلب أصحاب المحلات هنا كانوا من اليهود والمغاربة.
زي ما احنا كده شايفين دي عمارة الأوقاف، وتحتيها مدخل زنقة الستات. احنا رايحين كده الصبح بدري شارع فرنسا، طبعا في محلات كتير مفتحتش لسه ويبدأوا يفتحوا. المنشية بالليل بتكون زحمة جدا، بتلاقي بقى ناس كتير. كمان بنلاقي في زنقة الستات بتكون بقى طبعا زنقة وفيها ناس كتير جدا. والأحسن تبدأوا تنزلوا الصبح كده زي الساعة 11 أو 12، يكون بدري شوية عشان المنشية طبعا بتكون مزدحمة جدا وفيها ناس كتير على الساعة 12 أو الساعة 3 العصر. وفي كده الشارع ده يطلعنا على البحر على طول، وكمان على جلاتي عزة مشهور جدا في اسكندرية. بعد كده بقى هنلاقي هنا منطقة بحري وبعدين الأنفوشي، وبعد كده هنلاقي بقى قلعة قايتباي وقصر رأس التين. جولتنا خلصت النهاردة، وإن شاء الله أشوفكم الفيديو الجاي. مع السلامة.